I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want. Baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love. Yeah. Call me when you want. Baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love. Yeah. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want. Baby, I can take it on my heart. Hello، كيف الحال؟ هل انتم بخير؟ كالعاده، اليوم نهار جديد، vlog جديد. انا عارفه راسي غبرت عاوتاني بزاف بزاف بزاف، mais vraiment عندي اعذار علاش غبرت. شحال ما لحت شي فيديو من كنت في مارسي. انا راه جيت، انا في باري دابا. واخا غبرت عليكم، كنت عيانه شويه، راك عارفين مع la grossesse ما ساهلاش، مرة مرة OK، مرة ماشي OK. والحاجة اخرى هي que طحت في la galère ديال ال transport. كانت la grève في ال transport، تانيلاو ليا شي 5 ديال les trains. كنت à chaque fois كنت ناخذ شي train تيتانيلا ليا، وحلت في مارسي و خلعت صاحبي، شدوك رجال البلاد ديال مارسي. بركت vraiment واحد 10 ايام غير ديال ال transport هذاك كيتانيلا ليا، كل مرة كيتانيلا كيتانيلا. وما جيت حتى لهاد السيمانه. Normalement انا كنت غنجي نهار 7 في الشهر، ما جيت حتى 14 في الشهر. شوفوا شحال ديال الوقت ديال مهم، واحد الايام طويلة دازت، ما كانش عندي ال moral. ماشي زعما حقاش بغيت نرجع، mais ما كتبغيش داك التكرفيس ديال كل مرة كيتانيولا لك ال transport، فيها مشاكل. ايوا صافي، هذا ما كانتش علاش ما بقيت صورت لكم حتى شي فيديو من الفيديو اللي كنت خرجت انا ومجودي في هذاك ال palais. كان تقريبا هذاك هو اخر فيديو اللي لحت. Après صافي، غير الدار، كنت مشيت للحمام، حيت عليا بعدا الحمام، سخنت عظيماتي، حيت عليا الحمام، مشينا لواحد الحمام زوين، داتني صاحبتي الله يخلف عليها، سخنت عظيماتي وكمدتهم باش نرجع en forme هنا لباري. هنا الحمام بعيد عليا بزاف، وهادشي علاش قلت نمشي تما، من الاحسن قريب ليهم. راه عارفين مارسي كلشي حدا بعضياتهم، ماشي بحال هنايا. هنا بغيتي تمشي شي بلاصة خصك جبده ديال الطريق. ايوا هذا ما كان، بغيت نشرح لكم علاش غبرت وعلاش ما بقيتش لحت حتى شي فيديو. بغيت نقول لكم بانني رجعت لباري، وعواشر مباركة باش ما تمنيتو. ان شاء الله رمضان مبارك سعيد، ما بقى لي والو. ان شاء الله اليوم الاثنين، الخميس ان شاء الله نهار 23 رمضان. رمضان مبارك سعيد، والله يقدرنا عليه يا ربي، الله يصبرنا. راك عارفين الصيام شوية صعيب مع la grossesse، mais ربي كيعاون، ربي كيعاون يا ربي. تعاوننا وتحفظنا وتحفظ وليداتنا وتحفظ الجميع ان شاء الله. ايوا هذا ما كان، هذا هو الفيديو اللي كان ديال اليوم. تهلاو في راسكم بزاف، كندير لكم بيزوات كبارين والعواشر مباركة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. و see you. ما تنساوش like و subscribe وتخلينا des commentaires زوينين بحالكم وبارطاجيو مع اصحابكم. يلا bye bye، تهلاو في راسكم، نشوفكم في فيديو جديد في رمضان ان شاء الله. لا كانت عندنا الصحيحة نقدروا نصوروا شي فيديو، ما كانش الله غالب. يلا bye bye عليكم. Yeah.